قلب الحسين. ترى أقول لك لولا خروج زينب لمات الحسين عند علي. اي والله يموت. يا كوكبا ما كان أقصر عمره وكذا تكون كواكب الأسحار جاورت أعدائي وجاور ربه شتان بين جواره وجواري. بعد حنا يا أخويا. كنت السواد لناظري فعليك يبكي الناظر، من شاء بعدك فليموت فعليك كنت أحاضر. يا ابني شقول العمتك لو سايلت عناك افديتك حلفك بالحسين. يا ابني شقول العمتك لو سايلت عناك وليل الحزينة ترتجي ما يسات منك أكبر ينوح. يا معفرين طلعت سكان وزينب وليلة ينذبونا شافا متخضب بدم مغمضة يا ناه أكبر يا نور. يا ويلي يا ويلي يا ويلي قوم العزيز اشغمض عينيه يا لا لا عن حرة الرمض المدلل قوم يا انشاء لا أكبر يا نور العه. طلعت هذا بيت والله طلعت تدق براسه وتصيح يا عيني يمه يا يمه يا يمه لأرض المدينة يا عزيزي من يواه نا أكبر يا نور العين. يا وين يا وين يا وين يقول أم العطية يوم كتب هالقصيدة
شاف علي الأكبر في منامه قال له يا عطية أبدحت وأجدت بس أبويا يعتب عليك. ليش؟ قال يقول لك أبوي كملها. يقول مولى عطية انتبه وكتب هالبيت اللي بقرأ له. بعدين رأى الأكبر موجودة بترجمة. قال له يا عطية قتلت أبويا. يا ابني ذقوم وشوف أبوك حسين ظل وحده يبكي على ودمعته تجري على خا. يلا نعاد أكبر يا نور العار. أعطيك رواية وما أزحمك رواية إذا كان ينقل أنه منام أنا أعطيك رواية. رواية يقول المقرم مقرم أوثق المقاتل يقول طلع الحسين من المدينة في ليلة ذات برق ورع على حصانة تقول سكينة ابنته وكان أبي على ظهر الحصان والريح تلعب في كريمته. يقول لكن لحية أبويا كريمته بياض سواد لكن يوم جاب أخويا علي من المعركة وأسنده إلى صدره يقول شفت كريمة أبويا كلها بياض علي شيب أبويا. ودنا يا بويا العمتي زينب أراها خلات شجر حتر ذايب قال لا يا عقلي مهجتي حجياك فراها لازم بشيلك للمخيم يا ضي العه. بعد يقولون ما فوق هذا البيت وصف خلاص هذا الوصف ينتهي بعد ماكو وصف ما يقدر يصور لك شاعر أو أديب مثلها ما يصوره البيت هذا. شال المدلل الفاق صدر وللخيم عاد احنا الظهر وصاح فتنا فقد الأولاد قوم يا لالا للولاد ويلي عدل له ساد فرت بدهشة تلطم لها مبلدة. يلا عزازة حسين وعزازة كل شهيد وعزازة كل شباب عندك تقول علي راح يا زينب علي راح علي راح يا زينب علي راح بعد علي راح يا زينب يا ابويا من
سماع يمك ونيناك.